أهلا وسهلا ومرحبا بكم كلكم في القناة، إن شاء الله راكم كلكم بخير وعلى خير. خوتي تعرفوني أني كي يعود كاين ان سوجي تطرط عليه الهضرة ومهم راني نهضر عليه. دونك كيما قالوا هما الموجة وما موجة، بوتيتر راح نركب الموجة باش نجاوب، باش نمد رايي يعني في الحكاية اللي هدرت عليها هادي ملك جريو كي ضربها سون، ما على بالناش اسكو سي سون فيونسي ولا سي سون ماري. هو نورمالمون سي سون فيونسي، خطيبها كيما تقول هي. ضربها وهي خرجت اون ديغي هكا متباهيه بهذيك الضربه بلي راهو ضربني باسكو يغير عليا. المره الاولى قالت نو ما ضربنيش باسكو ما ضربنيش، هو زرقت عيني، كان عندي مشكل في الدار. دونك بداتها بكذبه، عندي مشكل في الدار، هو مسكين خاطي ونانا وبعد كي كتر عليها الهضره هو خرج اعترف قال ضربتها انا باسكو كنت لابسه ان تروك ميني، ان جوب ميني جو كروا، وانا حبها وهي غلطت وحاب نربيها ونلبس لها الحجاب المفيد. ومن بعد خرجوا المؤثرات كل واحده واش تقول، وصلنا لهادي. هادي مدام العلامة الكبيرة تاعنا قالت لك يا خويا العنف ضروري، العنف مليح كي تضرب باسكو كاين نساء كون ما يديوش الطريحة ما يقدروش يعيشوا بلا عنف، صدق كون ما يديوش الطريحة ما يرجعوش للطريق، وانا واحدة منهم اني لازم نتضرب باش نرجع للطريق. دونك هي اعترفت بنفسها انها كون ما تتضربش ما ترجعش للطريق. هو نورمالمون يعني من المفروض يا كلكم على بعضكم ما تديوش من عند رجال، بس انا راني ضد العنف، ضد المراه، راني كونتر المراه اللي تتضرب، راني كونتر. وهذه مش هدرتي انا، راهي هدرة ربي قالك ما تضربوش المرأة، ومن أكرمها إلا الكريم وما أهانها إلا اللئيم. استغفر الله، الرسول عليه الصلاة والسلام. وربي راهو ضد المرأة، الإسلام راهو كرم المرأة وراهو ضد العنف ضد المرأة. دونك هذه ملك جري، وانا نقول هو قال تضربني مون ماري ولا مون فيونسي، هو اصلا مش راجلها مازال ما تزوجتش، ضربني باسكو يغير عليا. يا اختي كوني جاي اول حاجه انت اللي جبتي الهضره لعمرك، وانت اللي الناس ولا تهضر عليك، وانت اللي قلتي هاو ضربني، قلتي لا ما ضربنيش، بعد قلتي لا او ضربني، ورايحه تفهمي بلي راهو ضربني عنده حجه وعلاه ضربني. مش هذا الفيونسي الاول تاعها، نهضر على الثاني انا باش نبين لكم بلي راكم انتم ما استرتوش رواحكم، انتم راكم ما فهمتش الميساج اللي حابين توصلوه للبنات. وشي هو تاع معليش تخاطبي من واحد لواحد، ومعليش انه خاطبك ويعطيك طريحة وفي الطريق، ومعليش كي تتخاطبي طيشي حياتك للطريق واعطيه كل شيء وعقبي معاه 24 ساعة على 24 ساعة، وانت برك مجرد مخطوبة، باسكو ديجا كنتي مخطوبة للاول وكنتي مخطوبة للثاني وما سهلش ربي بيناتكم. نورمالمون هذا درس، انا راني مشي نقذف في المرأة ولا نهضر لها في شرفها، لان هذا انت اللي حطيتيه وانت اللي صورتي روحك، وانتم اللي نعتوا في حياتكم. يعني احنا ما كناش كون ما نعتوش انتم حياتكم احنا ما نعرفوهاش. وبما اني انا عندي قناه من حقي نهضر كيما قلت الاخرى، كون نحترم، قلت انا نحب الناس اللي تعبر على واش كاين، دونك اقبلوا التعبير تاعنا كيما راهو. انت كي تخرجي تقولي هاو ضربني خطيبي، واش حابه تبيني للبنات؟ يعني معليش ابنات الجزائر تخاطبوا واخرجوا للطريق ويضربوكم، انت ما تعطيه الحق مادام توصل انه ضربك، سيك دار حوايج بلو غراف كو سا. انتم كم عايشين ما توش تقولوا خطبه، ما عدتوش خلاص تسميو كلمة خطبة، لأن الخطبة راهي مرحلة تاع هادو ما تصورك قبل ما تنحي ديك الحجاب، لأنك قبل كنتي متحجبة وكنتي حاطة تصورك في السوشيال ميديا قبل ما تتشهري، بعدك نحيتي الحجاب، ومن بعد هو درك ولا يضرب فيك باش يلبس لك الحجاب. إلا كان تحب خطيبتك تستر استرها في الدار، مش تعريها للناس وتعوم معاها في البحر وتشطح معاها انت وصحابك، ومن بعدك تعطيها طريحة وعليه حاجة باسكو أي لابسة الميني. هي كنت تعوم معاها في البحر بالمايو مش بالميني، ومن بعد تضربها ولا بالك سافار سكي سي باسي بيناتكم، ربي وحده اللي يعلم عبد باش ما يقذفش، لان ألف سؤال في روسنا. وش الحاجه اللي خلاتك تضرب تافيونسي اللي هي ماهيش مرتك شرعا، وتخرج هي وتقول نورمال ضربني عادي لانه يغير عليا، او اللي يغير عليك ويحطك في داره، او اللي غير عليك ويدير عليك الكرني، يعقد عليك. يعني هذه رسالة للبنات الكل، ما تتبعوش هذو المؤثرات، راهم هاملات عايشين في الطرق. لا بروف الاخرى قالت كل ما نديش طريحة ما نرجعش للطريق. انتم راكم بيعين رواحكم بالرخيص وقاعدين توصلوا في رسالة للبنات باه يبيعوا رواحهم ونتمنى
نتمنى أنها هذا يكمل بها ويلمها في دار ويدير بها العقد ويبين وتسمى تخرج في عين الناس الكل، باش ما يقولوش عليها لعب بها وعطاها طريحة وطيش، باسكو سي سا هذه حياتكم انتم الا من رحم ربي. احنا نقولوا ربي يبقي عليكم الستر، واحنا اوني كونتر المراه اللي تتضرب وما توصل روحها وما تقول لك راني نرجع غير بالضرب، هذيك راهو لحمها اكرمكم الله سامحوني على الكلمه، ارحمها ما يسواش. يعني اذا كان تقبلي معليش تتضرب بس حب من خطيبك اللي تلقاك في الطريق ونجا ضربها راجلها، نقولوا تتستر في الدار. مالغري اني ضد العنف، بصح الا كان قدر ربي وضربك راجلك اللي بحلالك بالكارني تاعك تقدر تدي حقك منه، بصح خطيبك في الطريق ضربك يعطيك طريحه نهاركم انتم تتلاطموا في الطرق وبعديك تجيو تقولوا عنف وما عنف ونعرفش قاعدين ونعرف الرساله اللي حابين توصلوها. انه معليش يخطبك ومن بعد يضربك ومن بعد عادي، يعني كلش عادي، ديروا كلش بنات الجزائر، راهو كلش راكم داخلين في حيط لا شرع لا قانون يحميكم لا حد شيء. تسمى هذا واش قاعدين تعلموا البنات مساكن الجزائريات طفله صغيره تقولها معليش يخطبك اليوم يكلحك بباطاقات وبوكي نوار وروحوا لي زوتيل، وكل مره صورتي في اوتيل وكل يوم في البحر وكل يوم في لي فواياج ويعطيك طريحه ويزرق لك عينك وتخرجي تفخري انه خطيبي زرق لي عيني وعادي انه يغير علي. ان شاء الله الله يشوهكم اكثر من مشوهين ارواحكم. هذا واش راح تعلموا البنات. مش راح نقول لكم من اساء اسوه سيئه فله وزر، هذا واش راح نقول لكم يعني. هذا هو التاثير تاعكم السلبي، هذه اخلاقكم وين وصلتكم هذه. هذا واش راح نقول. السلام عليكم ورحمة